بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي متابعي قناتي على اليوتيوب، السلام عليكم ورحمة الله. فيما يلي المحاضرة الخامسة والأخيرة لشرح برنامج الباوربوينت 2019، واللي تتضمن إضافة شرح صوتي للعرض مالت الشرائح، وكذلك ختاما حفظ الصيغة بشكل فيديو MP4 لإرساله أو لرفعه على قناة اليوتيوب. وياي أصدقائي، إذا ردنا نضيف شرح صوتي على الشرائح، يعني واحد يريد يسوي هذا الشرح بصوت حتى يقدر يرفعه يدزه لأحد، سواء كان أستاذ جامعي أو طالب أو أي شخص كان يريد يضيف مقطع صوتي للشرائح، يروح على عرض الشرائح ويروح على تسجيل عرض الشرائح ويقول له تسجيل من البداية. التسجيل من البداية راح يسمح لنا أنه يعرض الشرائح واحدة واحدة، واحنا عن طريق النقر احنا راح نقدر نسجل بصوتنا الشيء اللي نريده كل ما تطلع الشريحة المناسبة. راح اقول له تسجيل من البداية، بدء التسجيل. هنا طلعت لنا، تلاحظون انه الثواني دا تمشي، وهنا هسه اقدر احكي كل ما احكي فد شيء يصير مربوط مع هاي الشريحة ويكون كأنه عبارة عن ملف فيديو. راح انقر اكمل الحركات وانتقل للشريحة اللي بعدها. إذا تلاحظون الحركات دا تشتغل مثل ما احنا سويناها بالمحاضرات السابقة. هسه شنو احكي اوتوماتيكيا راح يسجل هذا البرنامج تلقائيا. هسه انتقل للشريحة اللي بعدها، واي شيء احكي ايضا راح يسجل لحد ما نخلص كل شيء ونقول له اغلاق. الآن انتهى عندي تسجيل. إذا تلاحظون طلعت لي علامة هنا أسفل كل شريحة تدل على أنه أكو فد صوت مسجل في هذا المقطع أو في هذه الشريحة. كل اللي علي أنه أسيف Ctrl+S. إذا ردت أحفظ الملف على صيغة فيديو حتى أقدر أرسله لأحد حتى يشتغل تلقائيا بدون أي تدخل من المستخدم وبدون النقر وغيره، مجرد أروح على ملف ثم حفظ باسم ثم أختار المكان اللي أريده، ومن حفظ كنوع Save As حفظ كنوع أنقر عليه وأدور على فد شيء اسمه MPEG4 فيديو. الامتداد يكون .mp4. لما أقول له حفظ تلقائيا راح البرنامج يحفظ لي العمل مالتي كليته والصوت كليته على شكل فيديو أقدر أرسله بسهولة. أتمنى يكون الشرح واضح، وإن شاء الله الفيديوهات القادمة راح نحول على برنامج الوورد والأكسل، وبعدها إن شاء الله الفوتوشوب وغيرها من البرامج المتنوعة الخدمية اللي طلبتوها بالتعليقات مالتكم. اللي أرجو أنه تسووا لي اشتراك بالقناة وتفعلون زر الإشعارات وتشاركون الفيديو لعله أحد يقدر يستفيد منه. والسلام عليكم.